بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي تلاميذ الصف الأول، رجعنا وياكم في درس جديد في دروس القراءة للصف الأول ابتدائي. درسنا اليوم شوفونه المطر نازل. شوفونه المطر بيا فصل الشتاء، يا فصل الشتاء. شوف هذا الولد قال له شمسية عن المطر لأن الدنيا قاعد تمطر. قرب الصورة هنا بابا. الولد يقول المطر نازل، البرد قليل. يعني إذا مطرت الدنيا البرد راح يقل لأن الدنيا مطرت. شو يقول هذا الولد؟ يقول أنا أريد المطر. أنا أريد المطر. الورد، شايفين الورد؟ صح ولا لا؟ نعم أستاذ. مثل هاي الورد اللي عندنا هسه راح نأشر بيها. الورد يريد المطر. ماء المطر مفيد لو لا؟ نعم أستاذ. يفيد للإنسان، يفيد للحيوان، ويفيد للنبات، يفيد للورد. الورد يحتاج الماء لو لا؟ نعم أستاذ. من نجيب الماء؟ أما من النهر وأما من المطر. واضحة لو لا؟ نعم أستاذ. هاي عندنا اليوم يسمونها همزة وصل. شو يسمونها؟ همزة وصل. شو انتبهوا لي على السبورة، شغل عقلك وياي، شغل عقلك، كبر الصورة، انتبه لي هسه. شوف يعني هاي ال شوفوها، هاي شو اسمه الحرف؟ وهاي شو اسمه؟ ال. يصيرن ال. شو يصيرن؟ ال. شو يصيرن؟ ال. هاي تجينا بحالتين. شوفوا السبورة اليوم خططناها لكم. اما تجي في بداية الكلام يعني في بداية الجملة، واما تجي في منتصف الجملة يعني بالوسط. شو نسوي؟ انتبهوا لي. هاي ال اذا اجت في بداية الكلام راح تصير فوقها فتحة مثل كلمة، شوف راح نكتبها هسه ناخذها المطر. وشوف نازلون. شوف في بداية الجملة ال. واضحة الصورة؟ شوف ال. احكوا وياي. من احكي انا بابا؟ انتم احكوا وياي. طلاب تشوفوني احكوا وياي مثل ما يحكي حسين وهاجر. ال. المطر. المطر. نحكيها لو لا؟ نعم أستاذ. زين. اذا تجينا بالنص، شوف شلون بالنص تجينا. شوفوا ماء. صح ولا لا؟ نعم أستاذ. شوف هاي وال نفسها، نفس الكلمة راح نكتبها هاي بس راح تختلف. شوف شو يصير هنا؟ شوف اجت وين؟ اجت بالمنتصف، بالنص لو لا؟ نعم أستاذ. لغتنا العادية العامية نقول بالنص اجت، مو صح ولا لا؟ نعم أستاذ. اجت بالنص او بالمنتصف. شوف منتصف الكلام راح تصير فوقها. شوف باوعي شوفها. شفتوا هذا شلون واحد منتجي؟ مو صح ولا لا؟ نعم أستاذ. هذا شوفوا يسمونها همزة وصل. شو يسمونها؟ همزة وصل. شو يسمونها؟ همزة وصل. عافية الأبطال. شوف همزة وصل شو تسوي؟ توصل بين الحرف الأخير منا والحرف الأخير من والحرف هذا، يعني بين الهمزة وبين اللام، همزة والال. شو نقول؟ شوف هسه باعوا لي شلون راح تحرك. شوف شلون هاي تطفر، نطفر الآ، اسمها همزة وصل. شو اسمها؟ همزة وصل. راح اسوي لكم نشيد طلابي اريدكم تحفظونه. همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها. همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها. همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها. انتبهوا لي بابا. يعني شنو معناها هسه هذا النشيد اللي قرينا انا وحسين وهاجر؟ معناها هاي همزة الوصل تنكتب فوق الآ. شوفها بس تنطفر. شلون انا طفرت هسه؟ شوفوني. شوف همزة وصل توصل بين هذا الحرف وهذا الحرف وتنطفر. شوفها ماء المطر. سمعوني اقروا وياي. يلا ماء المطر. اقروا وياي. ماء المطر. بعد مرة ماء المطر. شوف الفرق هسه، شغل عقلك وياي. انتبهوا لي بابا، انتبهوا لي. شوف إذا بداية الكلام بداية الجملة نقراها شوف فوقها فتحة. المطر نازلون. انطرت لو لا؟ نعم أستاذ. بينما إذا تجي بالمنتصف شو نسوي؟ تنطفر لو لا؟ نعم أستاذ. شو نقول؟
همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها. همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها. واضحة؟ يعني اطفرها. شلون اسوي لكم انا اطفرها؟ هاي تمثيل لكم حتى تشوفونه. شوف ماء شوف ما وراها نقرا ال هاي ماء لو لا؟ نعم أستاذ. ماء المطر. اقروا وياي. ماء المطر. ماء المطر مفيد. ماء المطر مفيد. عافية الأبطال عافية. انتبهوا لي هسه على السبورة. راح نكتب الدرس. كتابك وياك وقلمك بيدك كظه. يلا إذا قلمك يلا بابا وياك. اكتبوا لي. راح أكتب المطر نازلون على الأسطر. اكتبوا لي. شوف هاي تنقرأ. شوف هاي ال ال احكي وياي بابا حسين. احكي وياي جورة. ال ال يلا نكتب بعد مطر. شبيه المطر؟ نازلون. نكتب وياي نازلون. قلمك اللي عنده دفتر من عندكم خليه يكتب وياي. شيل راسك بابا جورة باع الكتابة. نازلون. واضحة؟ نعم أستاذ. واضحة بالصورة؟ يلا الولد اكتبوا وياي. شوفها لأن بداية الكلام ال. اكتب لي حسين بابا وياي. الولد يلا يقولوا يقولوا المطر. اكتبوا وياي. باع على السبورة. تكتب بالهواء. شوفها تنقرأ. ليش؟ جاي قلت ليش تنقرأ؟ لأن بأول الكلام. ليش؟ يعني بأول الكلام. عافية. أول الجملة. أول بداية الجملة تنقرأ. شوفها المطر. اكتبها بعد. مطر نازل. نفسا نكتبها نازلون. واضحة؟ نعم أستاذ. البرد. هذني أربعة نشوفهم. 1 2 3 4. 4 تقراها لأن بداية الكلام. مو صحيح ولا لا؟ نعم أستاذ. بداية الجملة. البرد. شنو البرد؟ ايش قلنا؟ قليل. عافية. قليل لون. زين. هسه هاي الجمل الثلاثة لا بيها راح شوف. أنا شو يقول هو؟ يقول أنا شبيه المطر. يحبه ولا لا؟ نعم أستاذ. يعني يريده. مو صحيح ولا لا؟ نعم أستاذ. عافية. أنا أريد. شوف هسه اجت همزة الوصل. وين؟ ما تنقرأ نكتبها وما نقراها. عافية. بعد صفقوا لهم. همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها. شوف هاي همزة الوصل. شوفها فوق الآن. واضحة لو لا؟ نعم أستاذ. أنا أريد المطر. أنا أريد المطر. عافية. شوفها. نطفر ندي المن للال. شوف شلون الطفره مالتي. نطفر الحرف الآ. واضحه ولا لا؟ نعم أستاذ. نكتبها بس ما نقراها. مو صح ولا لا؟ نعم أستاذ. يلا الورد. يلا وياي اكتب الورد. شبيه؟ يريد المطر. عافية هاجر. يريد. شوف همزة وصل تنطفر. مو صح ولا لا؟ نعم أستاذ. شوفها طفرناها طفرناها لأن بيها همزة وصل. يريد المطر. أخير شيء ماء المطر مفيد. ماء المطر مفيد. شوف همزة وصل حسين. عافية.
انتبهوا لي هسه على السبوره. انتبهوا طلابنا، راح اقرا وانتم اقروا وراي. هسه انتم بس انا اقرا. شوف. المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل. انتبهوا لي، هذين الأربعة حكيناها بداية الكلام، بداية الجملة ينقرن. شوف فوقها فتحة، ينقرن. ليش؟ لأن بداية الكلام. أما إذا جت بالنص شوفها منتصف الجملة راح ما نقرأ. شوف. أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد. هسه راح اقرا انا وانتم اقروا راي بابا. يلا انتبهوا لي، الصوره مقربه. انتبهوا لي بابا، يلا وياي. المطر نازل، المطر نازل، الولد يقول الولد يقول المطر نازل، المطر نازل، البرد قليل، البرد قليل، أنا أريد المطر، أنا أريد المطر، الورد الورد يريد المطر. يريد المطر. شوف عافية حسين، نبدأ نطفر لأنها همزة وصل، محلاها نكتبها ما نقراها. يلا. ماء شوف، ماء المطر. شوف، ماء المطر مفيد، ماء المطر مفيد. هسه انتبهوا لي بابا، راح اقرا وانتم قراي. اللي عنده كتاب يقدر يقرا بكتابه، واللي ما يقدر يباع على التليفون ماله ويقرا وياي او على السبوره اللي هنا راح اقراها. يلا. المطر نازل، المطر نازل، الولد يقول الولد يقول المطر نازل، المطر نازل، البرد قليل، البرد قليل، أنا أريد المطر، أنا أريد المطر، الورد الورد يريد المطر، يريد المطر، ماء المطر مفيد. ماء المطر مفيد. هسه انتبهوا لي بابا، راح نقطع كلمات الدرس. انتبهوا لي، تذكرون المقاطع شلون؟ نعم. اما كل حرف وين؟ سوية او 3 حروف سوية او حرف وحركه. سوية. تذكرون هاي قبل نصفق بيها، مو صح ولا لا؟ هسه خلينا ناخذ هاي الهمزه بالبدايه، همزه الوصل بالبدايه او همزه القبل نسميها. انتبهوا لي، ببدايه الكلام هاي تنقرأ، وهاي ايش بيها؟ ما تنقرأ. توصل بين الحرف الاول قبلها والحرف اللي براها، يعني توصل بين الحرف اللي قبلها والحرف اللي وراها اللي بعدها على قولة هاجر. واضحه؟ نعم أستاذ. همزه وصل. همزة وصل. يلا هسه نكتب المطر. تبعوا وياي، اللي عنده ورقه وقلم يقدر بالورقه وقلم، واللي ما يقدر يتبع لي السبوره. شوف شلون هسه انا طلع المعلم. شوف بعد شغل عقلك وياي. انا قاعد احكي على حسين وهاجر، اريدكم مثلهم نحكي نتحرك. انا خصوص طلاب الفراقد، شو نسوي مثل ما اسوي. يلا انتبهوا، راح نقطع الكلمه المطر وقوم من المعلم على السبوره. انتبهنا بابا حسين، انتبه الجوهر. شوف المطر، شوف ال اقرأ ال. خليها هذا المقطع الاول، مو صح ولا لا؟ نعم أستاذ. قربي لهنا الصوره بابا. ما امو فتحة. الماء. طيب فتحة. رو الرو ضمة. انتبهوا لي وين، انتبهوا هنا، انتبهوا لي. اكو قسم من عندكم شنو قاعد يقرون هسه؟ من ودوا لي قسم من عندكم ودوا لي فيديو على هاي يقراها مو ام طح. واضحه ولا لا؟ نعم أستاذ. مو قط، لا شو اسمها؟ طيب. شو اسمها؟ طيب. واذا فوقها فتحه بعد عدله تجيك. طيب طيب. طيب. اذا فوقها فتحه شو؟ ما مو ماكو طح. واضحه؟ نعم أستاذ. ولا قط.
فوقها ضم ايش يصير؟ رو. يلا. المطر. المطر. حرف وين؟ حرف وحركة، حرف وحركة، حرف وحركة. هاي المقطع الأول اللي بكلمة المطر. ناخذ نازل، سهل نازل 4 حروف. قروها. نا. قروها. نا. زي. زو كسرة. زو شني؟ كسرة. نازي صارت نازي. لون اللو تنوين الضم. هاي تنوين الضم، راح نسوي لكم درس عليها، تنوين الضم وتنوين الفتح. نازلون. نازلون. درس ورد لطيف تذكرونها نعم أستاذ. اللي اخذناها، ورد لطيف ورأينا وردا تنوين الفتح. نازلون. نازلون. ناخذ البرد. تهدي ال أو ال. عافية. يا هي قل ليش نقراها هنا؟ شغل عقلك ويا وقفينها جوا. أول الكلمة. عافية. بأول الجملة، أول الجملة مو أول كلمة، أول الجملة. جملة. شوفوا هاي يسمونها جملة. شو يسمونها؟ جملة. إذا تجي بالبداية تنقرأ، وإذا تجي بالمنتصف ما تنقرأ. عافية. يلا. أهل. شوف بر. بأور. عافية عافية حسين. البر دو. دأو ضمة. البرد. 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 ناخذ الورد. هم هي نفسها. شنو هاي؟ ال أو ال. ور. وأر. دو. دأو ضمة. مو طويلة، مو دو. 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 الورد. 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 بعد يا هي ناخذ قليل. قي وفتحة. قي. قي. لي. لوي. قليل. لون اللو تنوين الضم. قليل. قليل. هسه واضحة؟ قرب شوي الصورة هنا، خلينا نعيد عليهن. يلا. هاي باعي، شوفوني هاي تفيدك بالإملاء. اللي يعرف التقطيع يعرف الإملاء، سواء إملاء منظور أو إملاء اختباري، بس تتعلم الطريقة هاي. هسه أنا راح أعرض لكم إن شاء الله فيديو القسم من الطلاب اللي عندي وشلون قاموا يكتبون إملاء. تعلموا على هاي الطريقة، طريقة المقاطع. المطر. المطر. نازل. نازل. البرد. البرد. الورد. الورد. قليل. قليل. هسه كبر الصورة بابا، انتبهوا لي، انتبه لي على الصبورة هسه، انتبهي لي حسين. يلا راح نقرا الدرس، اريد تقروا اياه اخر مرة حتى نعطيكم تحضير. هذا التحضير تكتبونه في دفتر القراءة، الدرس يعني كتبه طلاب مدرستنا اللي يشوفوني، لان احنا جانب على التعليم الالكتروني تكتبه مرتين. واضح حسين؟ من ضمنهم حسين وطلاب مدرستنا اللي يشوفوني كتبوا الدرس مرتين. واضحه ولا لا؟ نعم استاذ. وتكتب ال اللي فوقها تنقرح، واللي فوقها همزه وصل، واللي جوا. واضحه؟ نعم استاذ. شوي قرب الصوره بابا، قرب الصوره هنا. المطر نازل. المطر نازل. ليش انقرتها؟ يا هي قل لي. لأن تبدي بالبدايه، بأول عافيه لين بدايه الجمله. واضحه؟ نعم استاذ. الولد يقول. الولد يقول. المطر نازل. المطر نازل. البرد قليل. البرد قليل. أنا أريد المطر. أريد المطر. الورد يريد المطر. ماء المطر مفيد. ماء المطر مفيد. احنا بنقطعها بهاي اريد المطر حتى نعلمكم هاي همزة الوصل ما تنقرأ. بالدروس الجاية بعد تصير عادية عندنا، تصير لفظ عادي. تبوا لي اخر مرة نقرأ الدرس حتى نعطيكم تحضير ونخلص من الدرس. المطر نازل. المطر نازل.
الولد يقول الولد يقول المطر نازل المطر نازل البرد قليل البرد قليل أنا أريد المطر أنا أريد المطر الورد الورد يريد المطر يريد شوف المطر نطفر شوفها نكتبها وشني ما نقراها عافية شو اسمها هي همزة وصل محلاها نكتبها وما نقراها آخر شيء ماء المطر مفيد ماء المطر مفيد اكتبوا لي يا طلابنا كبر يا الصورة ماكو داعي تصير هذا الدرس كتابة مرتين في دفتر القراءة مع قراءة الدرس والترديد مثل ما أنا قرأت الدرس أريدكم تردون وراي زين. الكلمات الصعبة تقطيع مالها شفتوا شلون تقطعونها على السبورة. الإملاء تباعون الكلمة وكتبوها إملاء منظور عندنا يعني هسه باعتبار بدينا برا نص السنة يعني تباع الكلمة المطر شوفها كلها وبعدين تكتبها. إملاء أنتم الأهل كل الأبو أو الأم هو يريد الابن إملاء بالكلمات اللي يقدر عليها مثلا المطر يباع لها وبعدين يمسحها ويخليها يكتبها قدامه. في نهاية الدرس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.